تو عمناول السنة زاد العلوش 500، العمناول زاد 500. وينك يا سي قيس سعيد منني خويا؟ شنو هي باش نعيش يا خويا؟ حتى العيد نحرموهم صغارنا، ما عادش يعيدوا، ما عادش حتى واحد يعيد. تشوف فيها كلها قشاره تخدم على رواح. وين الدولة خويا؟ يعطيني واحد فلاح، انا تعريف فلاح يخدم تاكسي، يخدم بوليس، يخدم، انا فلاح ما عادش باش نعيدوا، بطلناه العيد، بطلناه راه. معناها السوق ما فيهوش حتى شيء يوقف المخ يا اختي. عام 2 ملايين اختي، ما فماش عيد. هاو 2 ملايين اختي نتشحت فيه انا على العيد على صغار 2 ملايين، ما فماش علوش. اش تحكي انت؟ ويكذبوا عليك 2 6 2 7. انا دخلت الباب عطيته 2 ملايين، جاب التاكسي مع 2 ملايين. وين السيد اللي معايا؟ 2 ملايين عطيته بالباب، زوز ما دخلتش شفت السومه. قال لي ليش تربح علوش شارف؟ اللي يقول لك راهو طايح العلوش راهو هذاك الشارف ربيع وزداس، معناها راهو المشي ما تشويش يا بابا، راهو تحت طنجره. العيد نسيم. شبيك صاحبي؟ لاباس؟ ما نعرفوش العيد، ما نعرفوش العلوش، نعرفوا كل شيء. باهي باهي. فماش.